المشاهدون الأكارم، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير، وكل عام وأنتم بألف خير بحلول عيد الفطر المبارك. أعاده الله علينا بالخير واليمن والبركات. نشرة الأخبار نقدمها لكم من الفضائية الإرتيان، نستهلها كالعادة بأهم وأبرز العناوين. البلاد تحتفل بعيد الفطر المبارك بشكل بهيج. مدرسة مساعدي التمريض في بارنت تخرج 82 طالبا بدرجة الشهادة. مكتب الاتحاد الوطني للشباب وطلبة إرتراء في سرجع ينظم لأعضائه جولة في المواقع التاريخية. ارتفاع عدد ضحايا زلزال ميانمار إلى أكثر من 1000 قتيل وآلاف المصابين. مناورات فلبينية أمريكية يابانية في بحر الصين الجنوبي. وطهران تؤكد أنها لن تفاوض واشنطن تحت التهديد. أهلا بكم إلى تفاصيل النشرة. تم الاحتفال بعيد الفطر المبارك لعام 1446 هجري الموافق 30 من مارس 2025 باحتفالات كبيرة في كافة أنحاء البلاد. وقد تجمع آلاف المؤمنين لأداء صلاة العيد التي جرت في العاصمة أسمرة. تجمعوا في ساحة الفاتح من سبتمبر في الصباح مكبرين ومهللين من المساجد وفي جماعات، وأدوا الصلاة بإمامة مفتي إرتريا ورئيس المجلس الأعلى للإفتاء والشؤون الإسلامية لإرتريا الشيخ سالم إبراهيم المختار. وفي خطبته عقب الصلاة التي بثت مباشرة على الفضائية الإرتريا وإذاعة صوت الجماهير الإرتريا، أوضح مولانا الشيخ سالم إبراهيم معنى وواجبات صيام رمضان وعيد الفطر والفوائد الروحية والجسدية للصيام، كما قدم عرضا شاملا عن الأهمية الإنسانية والاجتماعية للعيد والزكاة. وذكر الشيخ سالم بضرورة التمسك بقيمنا وإيماننا، لأن هذا اليوم هو يوم المحبة والرعاية والرحمة والإنسانية، مع العلم أنه من الواجب أن نفهم الأيتام والمعوذين ومساعدة المحتاجين وتعزية الحزانة وزيارة المرضى، وحث المؤمنين على زيادة مساهمتهم في نجاح برامج التبرع بالدم. وفي الختام ذكر بالحفاظ على وحدتنا باعتبارها من أغلى ما نملك. وقد تمنى مفتي إرتريا ورئيس المجلس الأعلى للإفتاء والشؤون الإسلامية الشيخ سالم إبراهيم المختار تمنى السلام والرخاء للبلاد والاستقرار للمنطقة والعالم. وقال المشاركون إن احتفالات العيد بين الأهل وفي الوطن لها نكهة ومعنى خاص، معبرين عن أطيب تمنياتهم لقوات الدفاع الإرتريا الباسلة. وقد تم الاحتفال بعيد الفطر المبارك بطريقة مماثلة في المدن والضواحي والمناطق الريفية الأخرى في إريتريا. أفاد القائم بأعمال سد رامودا المهندس مرهوي إسحاق أن أعمال إنشاء السد في ضاحية رامودا بدنكاليا الوسطى تسير بشكل جيد، وأن استكمال نحو 40% من الأعمال حتى الآن قد تم. وأضاف أن السد الذي يبنى بتعاون الشعب ووحدات الجيش الشعبي أنه يستوعب 280 ألف متر مكعب عند اكتماله في يوليو المقبل. وأوضح المدير التنفيذي لإدارة المديرية السيد آدم عبد الله أن السد سيخدم قرى كاميرا ودود وعسبوي وهريكوما ورامودا. وقال القائم بأعمال قسم الزراعة والأراضي بإقليم جنوب البحر الأحمر المهندس عمر محمود إن السد سيساهم في توسعة التنمية الزراعية المصغرة بالمنطقة. خرجت مدرسة مساعدي التمريض في بارنتو 82 من أعضاء الدفعة 34 و35 من الخدمة الوطنية في 29 من مارس الجاري. وقال مدير المدرسة الأستاذ توماس درماريام إن الطلاب أكملوا الدورات النظرية والعملية بامتياز، حاثا إياهم على خدمة الشعب والحكومة التي علمتهم بالمجان مع تطوير أنفسهم من خلال العمل والخبرة أينما تم تعيينهم.
وقال منسق مدارس التمريض في الأقاليم السيد مكي الجهراي من جانبه إن المدارس الثلاثة لمساعدي التمريض التي توجد في أقاليم شمال البحر الأحمر والجنوبي والقشبركة خرجت حتى الآن في 12 دورة 3645 مهنيا، بينهم 58% من النساء، مؤكدا بأنها تقدم مساهمة كبيرة في سد النقص في القدرات البشرية وتوسيع الخدمات الصحية. وقالت ممثلة الخريجين إنهم تلقوا تعليما نظريا وعمليا يساعدهم على تأمين مستقبلهم وخدمة شعبهم، مؤكدة استعدادهم للخدمة بكل تفان أينما تم تعيينهم. وقال القائم بأعمال المدير العام لإدارة السياسات والتخطيط وتنمية الموارد البشرية بوزارة الصحة الدكتور برهان الدبرو، قال إن عدد مساعدي التمريض يمثل 40% من إجمالي الموارد البشرية العاملة في مهنة الصحة، موضحا بأنهم يساهمون بشكل كبير في نجاح خطط وزارة الصحة. وفي الختام تم توزيع الجوائز على المتفوقين. وتشير مستندات مدرسة بارنتو لمساعدي التمريض التي بدأت خدماتها في عام 2005 بأنها خرجت 2244 مساعد تمريض في 12 دورة و126 مسعفا متجولا في 4 دورات. نظمت وزارة الزراعة تدريبا تركز على المحاسبة والوثائق وإدارة الممتلكات لأعضاء الجدد والقدامى في مديريات الإقليم الجنوبي في الفترة من 24 وحتى 28 من مارس في مندفرة. وأوضح مسؤول فرع توريد تحصيل الإيرادات بوزارة الزراعة السيد يوسف تولده في كلمته بالمناسبة الختامية أن التدريب المصحوب بالتطبيق العملي والنظري ساعد في ضمان تقديم خدمات تتسم بالكفاءة والفعالية من خلال اتباع إجراءات تشغيلية فعالة. وذكر مدير عام قسم الزراعة والأراضي السيد يماني أباي أن المتدربين يجب عليهم أن يكونوا مجتهدين في أداء مهمتهم أينما تم تعيينهم، حيث يجب توزيع المحاصيل المختارة والمبيدات الحشرية والمعدات الزراعية والأسمدة على المزارعين في الوقت المناسب. وأكد المتدربون أنهم وجدوا المحاضرات التي قدمت لهم مفيدة في تحسين الفجوات في ممارساتهم، وحثوا على إيجاد حلول للنقص في مرافق التخزين. وأشار مسؤول الإدارة والمالية بوزارة الزراعة السيد إفريم كفلو أشار إلى أن أحد الأهداف الرئيسية للوزارة هو زيادة توليد الدخل، ودعا إلى بذل جهود متكاملة لتنفيذ توليد الدخل الزراعي، لأنه من الضروري أن يكون هناك توزيع مناسب وصيانة الإمدادات. نظم مكتب الاتحاد الوطني للشباب وطلبة إريتريا في مديرية سرجعة في 29 من مارس جولة إلى المواقع التاريخية في منطقة زاجر التاريخية لأكثر من 1000 من أعضائه. وفي الجولة قدم المناضلون القدامى العقيد ورد دانييل وسماينش كيروس ترينداد وسجي ألم والمقدم منقس أب سامئيل مارتوف ومكيال في السها وآخرون عرضا شاملا عن النضال الشاق الماضي والتضحيات التي تم تقديمها. وقال مدير مديرية سرجعة السيد كفلة مريم قبر مسكال ومسؤول اتحاد الشباب والطلاب بالإقليم الأوسط السيد سمسم كفلة إن أرض إريتريا بشكل عام شهدت تاريخا زاخرا من البطولات والمعجزات، مذكرين المشاركين بضرورة الوعي وأهمية توريث هذا التاريخ وعكسه. وتوجه مسؤول اتحاد الشباب والطلبة بمديرية سرجعة السيد أوباي كفلون بالشكر لكل من تعاون في جعل هذا الحدث حقيقة، ودعاهم إلى تعزيز مساهمتهم في تنظيم أحداث مماثلة في المستقبل. مشاهدينا، كانت هذه حصيلة الأنباء على الصعيد المحلي. فاصل قصير ومن ثم نعود لمتابعة الأنباء على الصعيد العالمي، فتفضلوا بالبقاء معنا. أهلا بكم على الصعيد العالمي. ارتفعت حصيلة ضحايا الزلزال العنيف الذي ضرب ميانمار إلى أكثر من 1000 قتيل و2376 مصابا وفق ما أفادت به وسائل إعلام رسمية.
وبلغت قوة الزلزال 7.7 درجات على مقياس ريختر، ما تسبب في دمار واسع النطاق، حيث انهارت أبنية وتدمرت طرق وجسور، بالإضافة إلى انفجار أحد السدود. وفي خطاب متلفز، حذر رئيس الحكومة العسكرية في ميانمار الجنرال مين أونغ هلاينغين في خطاب متلفز من أن الحصيلة مرشحة للزيادة مع تقدم عمليات الإنقاذ. أضاف أن الوضع لا يزال حرجا في العديد من المناطق المتضررة، وتواجه فرق الإغاثة تحديات كبيرة في الوصول إلى المناطق المتضررة جراء الزلزال، خصوصا مع التعقيدات الأمنية الناجمة عن النزاع المستمر في البلاد. ووقع الزلزال بالقرب من مدينة ماندالاي، ثاني أكبر مدينة في ميانمار، وتلاه أكثر من 50 هزة ارتدادية، كان أقواها قد بلغت 6.4 درجة على مقياس ريختر وفقا للوكالات الجيولوجية الوطنية. في عرض واضح لتنامي التنسيق العسكري بين الحلفاء في منطقة آسيا والمحيط الهادي، أجرت كل من الفلبين والولايات المتحدة واليابان مناورات بحرية مشتركة قبالة سواحل بحر الصين الجنوبي المتنازع عليه. هدفت المناورات التي حملت اسم النشاط التعاوني البحري متعدد الأطراف إلى تعزيز الاستعداد المشترك لمواجهة الأزمات، وشهدت مشاركة سفن حربية وطائرات وزوارق سريعة من الدول الثلاث الحليفة. وطوال اليوم أبحرت الفرقاطة الفلبينية من طراز خوسيه ريزال والمدمرة الأمريكية والفرقاطة اليابانية ضمن مناورة مشتركة، فيما حلقت مروحيات أمريكية وفلبينية في الأجواء. واعتبر رئيس أركان القوات المسلحة الفلبينية الجنرال روميو براونز جونيور أن هذه التدريبات تؤدي إلى تطورات مهمة في مستوى التنسيق العسكري والتكتيكات المعتمدة والإدراك المشترك للمجال البحري. قال وزير الخارجية الإيراني عباس عراقجي إن مواقف الجانب الأمريكي المتناقضة تجعل بلاده تدرس أي مطالب بدقة وبشكل وريبة، واستبعد أن تكون التهديدات الأمريكية ضد إيران قادرة أن تأخذ طابعا عمليا وحقيقيا. وأضاف في تصريحات لوكالة تسنيم الإيرانية أن طهران تنظر بعدم ثقة إلى أي نافذة تفتح للدبلوماسية مع واشنطن، لكن إذا أتيحت فرصة فستستفيد منها، مؤكدا أن إيران لن تغلق أي مسار للدبلوماسية، لكنها تشك في نوايا الطرف المقابل، ولا سيما وأنها شهدت منه أقوالا متناقضة. وأوضح عراقجي أن الرسالة الأمريكية الأخيرة تضمنت تهديدات، لكنها فتحت نافذة للدبلوماسية وقد تم الرد عليها بالشكل المناسب. كما رفض عراقجي المفاوضات المباشرة مع واشنطن، لكنه قال إن بلاده يمكن أن تجري مفاوضات غير مباشرة إذا دعت الحاجة، كما حصل في السابق، موضحا أن المفاوضات ينبغي أن تكون من موقف متساوي وبعيدة عن الضغوط. في الخبر الأخير، لقي 4 أشخاص على الأقل مصرعهم، بعضهم غرقا من جراء الأمطار الغزيرة على طول الحدود بين ولاية تكساس الأمريكية والمكسيك. وحاصرت الأمطار مئات الأشخاص في منازل غمرتها المياه وداخل سيارات تقطعت بها السبل، وهرعت أطقم الإنقاذ للاستجابة لطلبات للمساعدة التي استمرت الجمعة مع استمرار هطول الأمطار. وحذر مسؤولون من أن الدمار الناجم عن العواصف التي سجلت أرقاما قياسية في أجزاء من وادي ريو غراندي المنخفض في تكساس قد يكون أكثر بكثير مما يظهر الآن. وعلى الجانب الأمريكي، قال مسؤولون إن 3 أشخاص على الأقل لقوا حتفهم في مقاطعة هيدالغو، حيث قال المسؤولون إن أكثر من 53 سنتيمتر من الأمطار غمرت مدينة هارلينغان هذا الأسبوع. ختاما لنشرة هذا المساء، هذا تذكير بأهم وأبرز العناوين.
البلاد تحتفل بعيد الفطر المبارك بشكل بهيج. مدرسة مساعدي التمريض في بارنت تخرج 82 طالبا بدرجة الشهادة. مكتب الاتحاد الوطني للشباب وطلبة الإرسال في سرجق ينظم لأعضائه جولة إلى المواقع التاريخية. ارتفاع عدد ضحايا زلزال ميانمار إلى أكثر من 1000 قتيل وآلاف المصابين. مناورات فلبينية أمريكية يابانية في بحر الصين الجنوبي. وطهران تؤكد أنها لن تفاوض واشنطن تحت التهديد. هكذا مشاهدينا في كل مكان انتهت نشرة هذا المساء، ومرة أخرى كل عام وأنتم بألف خير. بحلول عيد الفطر المبارك أعاده الله علينا بالخير واليمن والبركات، ودمتم في أمان الله.